عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتي وقناتكم منوعات وفن عزيزة. اليوم إن شاء الله بحول الله جيت نشارك معكم واحد القميص توب كريب روزا، خدمته بهاد اللوينات. هاد الرسيمه هادي جديدة، فيها وريضات، فيها هاد الوريقات. هانتوما كتلاحظوا، شوفوا الخدمة كي طلعات. درتها غير نص طوق، هبط لي الخدمة من هنا غير نص طوق، ودرت رسمه دايرة في الكم. هادو راه الكم البنات، هانتوما شوفوا الخدمة، خدمة متقونه. هاد الوريضات درتهم بالتدوار ديال المرمى، وهاد اللون الباج يبان بحال الصم صفر. هانتوما شوفوا الخدمة كي طلعات، صراحة جات الخدمة زوينة. هادو راه الكمام وهذا راه الطوق، نجمعهم باش تبان لكم الخدمة. هاكا غادي تخدم، ولا تبغى تجمعوا برا ثوب خفيف، ثوب شوية غير حاولت معاه في الخدمة، جمعته غير بالفيزلين. ها نتوما البنات وفي الخدمة تبارك الله غادي متقونه. درت لي من هنا من تحت، درت لي الفيزلين. الا كان الثوب شوية داير تنحاولوا نوقفوه بالفيزلين. هاد الرسمة غير نص طوق، ها هي كي تتشاهدوا. جاو هاد اللوينات بصراحة في هاد الموف، هاد الموف راه شوية دايرة غير مع الاضاءة. هاد اللوينات جاو زوينين مع الموف، طلعت الرسمة زوينة بصراحة وخدمتها. وقلت علاش لا ما نشاركش معكم كما القاعدة، تشوفوا الالوان وتشوفوا الرسيمه، رسيمه خفيفة حيت الثوب نيت شوية داير، ضروري خصو غير شي رسيمه تكون خفيفة، المهم باش تعطي شوية ديال الاشراقه وتبين ليه شوية. هادو الكمام هانتوما البنات شوفوا الخدمة، رسيمه خفيفة. ما تنساوناش البنات، ما تنساوناش من les likes، الله يسهل عليكم. مازال مولاتو فاش غادي تجمعوا بالرنده غدير لينا شي سنينات ولا دريس يكون رقيق، هنا تهبط معاه شي خدمة تكون رقيقه. الثوب ما يتحملش ليها دير شي خدمة اللي شوية عامرة، دير غير خدمة رقيقه. خدمت هاد الرسيمه عجبتني الصراحة، خفيفة وزوينه، وقلت علاش ما نشاركهاش معكم، وقلت راه نصورها ونشاركها معكم. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو ثاني لحاجة اخرى، واحد الجلابه مخدومة خدمتها بالكواي. شي حويجات اللي خدمت كاع قلت راه نصورهم ونشاركهم معكم. هانتوما البنات دابا هنا مع الضوء تيبان هاد الباج، يبان صفر وهو راه باج. بصحة والراحة لمولاتو.